أحاول أقول شيء رومانسي في أن نسيكم الآن. والنبي. ولم تخبر الريح عنك، ولم تخبر الريح عنك، ولم تأبه يا هادي، وترهقني بطرف العين قائلة، هي من بدء البدء قائمة، وهي في منتهى تاريخك الآتي، وهي أزمنة العمر قاطبة، وهي في العدل مطلقة، وهي في الظلم الجبار والعاتي. ليه دمعك نازل على طول؟ حاولت كتير أفكر ليه ما لقيتش حلول، وبحثت في شجرة كل العيلة فروع وأصول، ما لمحتش أي رومانسية غير ثم الله يرحمها وبيانو قديم مسموط على الحيط وبصوتها تقول على بلد المحبوب ودينا. من أيامها اتعلمت إزاي الدمع بيتكون جوه العين، ولأنه خارج من جوه الإحساس بيلمع وبيبرق زي الماس، وإزاي مسموح إنك تبكي لما تلاقي أهم الناس في حياتك مش شايفينك، منك تايهين، وأنت التفاصيل حتى شايفها وحاسس بيهم، مستنيهم حتى يشوفوا بطرف العين، وبتبكي لما يدغدغ قلبك ألم البين. واتعلمت إن الدمع ساعات زي الميكروكروم لجروحك، لما بتتألم بيداوي الجرح، لكن جرحك يفضل في مكانه معلم. ما هي كانت في اليوم التاني بتغني على نفس الجرح وبتقول على بلد المحبوب من تاني، والحزن راكبها ما سايبها للفرح دقيقة، ما الحزن أناني والدمع يسيل والفرح يميل، وتموت يا بيانو وتموت العشقة البلد المحبوب.